السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا السلام جماعة؟ ورحمة إن الله شاء الله وبركاته. بخير. بشروني عنكم. حلقة جديدة من بودكاست قهوة وقعدة. معكم الهوست عبود والكوهوست فيصل. طيب يا اخوان، قهوة اليوم في 60 باردة. ف على الكيف. احنا على الكيف نوزن بالميزان أجل وكم جرام بن وما فعليك يا جماعة. بس باقي انتو. مو بأي بودكاست. فعلا يعجبني. باقي انتو. أحب دخلاته. جيبوا قهوتكم وحياكم الله. حياكم الله يا جماعة في حلقتنا اليوم من بودكاست قهوة وقعدة. خلني أبدأ بشيء يا فيصل. مهم. يمكن هو شوي مزعج مهم. للأذن للنفس من داخل لكل شيء، بس إنه لازم ينقال. اللي هو مو بكل إنسان متعب أو فيه تعب من داخل ينهار ويبدأ يدخل فيه الأشياء اللي إحنا نعرفها. خلنا نقول اكتئاب، ما اكتئاب، انهيار، الأشياء هذه. في ناس فيصل يتعبون لكن يكملون، يضحكون، يشتغلون، يضحكون الناس اللي معاهم. يا أخي احس لازم اقولها كذي، يسوي كل شيء. يطلب اكل، يطبخ، ينظف، يغسل، كل شيء يسوي كانه كل شيء تمام في حياته، كانه اموره طيبه. من برا كل شيء طبيعي، بس من جوا من داخل خلنا نقول في شيء قاعد ينطفي شوي شوي. بهدوء قاعد يصير في هالشيء، بدون صوت، بدون ما يطلب مساعده حرفيا. طيب أبوي، خليني أحكي لك قصة أو تخيل معايا. حلو حلو. تخيلات الحلقه اللي تخيلات طافت وهالحلقه فيصل تخيلات. جميل جميل. تخيلاتي تعجب. تخيلاتي. تخيل واحد يرجع البيت بعد يوم طويل، تمام؟ يقفل الباب على نفسه ويقعد، بس فجأة كذا يحس إنه الصمت صار عالي جدا. إيش تتوقع أول شيء بيسويه؟ جوال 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 بيمسك جوال جوال. جواله على طول، صح؟ صح. بس مو لأنه يبي الجوال ذات نفسه، بس لأنه ما يبي يقعد مع نفسه، ما يبي يسأل نفسه إنه ليش؟ إيش فيني أنا؟ صح؟ وفي صراحة كثير من الناس يهرب من هذا السؤال، ما يبغوا يتكلموا عنه، ما يبغى يسأل نفسه أنا إيش فيني. صح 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 صح. خلينا نكون صريحين، كثير منا يا فيصل خلينا نقول مش ضايعين، بس ساكتين. فعلا. ساكت يعني. هو ممكن يكون ساكت عن تعب قاعد يمر فيه، خيبة أمل خايف إنها تصير، أو إنه يخيب ظن أحد، خوف من مجتمع، خوف من نفسه، خوف من دراسته، خوف من أي شيء. إحساس إنه نمشي بس ما نحس. ركز معاي. فعلا. نمشي مو بنمشي بريلنا، آه. لا. تمشي يعني حياة تمشي. لا فيصل، انك تركز معي. احساس ان انت تمشي في الحياة بس انت ما عندك احساس. الاحساس بدأ يروح. فعلا. تقوم الصبح تنجز، تضحك، تطلع، ترجع، بس اذا وقفت الحياة شوي، نخاف على شوي طول. بس. بالضبط بالضبط. نخاف من على طول. اللحظة اللي نسأل فيها هل احنا راضيين بالشيء اللي احنا قاعدين نسويه، ولا احنا بس متعودين عليه. وهنا تبدأ المعاناة الصامتة اللي هو موضوعنا اليوم. لا هي انهيار ولا دلع ولا دموع، بس الحياة تمشي بدون إحساس. صح. كأنك لابس ماسك بالضبط. حرفيا. تخرج من البيت لابس ماسك، تسوي مهامك اليومية، تخرج ولا توري أحد إنك إيش تعبان ولا في شيء تكتب. مكبوت جواك بالضبط. أبدا، ما توري شيء. فليه ما نحس إننا تعبانين ولابسين هذا الماسك اوريدي؟ ففي علم ليش؟ النفس الشيء هذا اسمه delayed emotional processing. يعني إحساسك ما راح، بس قاعد يتأجل، كل شوية يزيد ويزيد ويزيد ويتأجل. أنت كملت وقت ما كان لازم توقف، ضحكت وقت ما كان لازم تحزن، سكت وقت ما كان لازم تتكلم. صح فيعني ما سويت بوز مثلا، كان صح. لازم تسوي بوز بس ما سويت بوز، كملت وكملت وزدت وزدت وزدت. فالإحساس قال إنه تمام برجع بعدين، مو مشكلة صح. يعني. وهني صح؟ المشكله تجي انه لما يرجع الاحساس اللي انت قلت لي انه وقف. لما يرجع شلون يرجع فيصل؟ يرجع كفراغ، برود. مهم. تبدا تكره الهدوء، فعلا. او الرغبه كذي ان انا
بس يا اخوان يعطيكم العافيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، انا رايح اختفي. الاختفاء. ليش يجيك هالشيء؟ لان انت فعليا فيصل نفس ما انت قلت، انت سويت بوز في الوقت اللي انت كنت محتاج الشيء هذا، كنت محتاج الاحساس. فالاحساس الحين صار مو في وقته، تغير وقت، صار وقت ثاني يعني. نسيت انت الموضوع اصلا، الاحساس نسى مكانه، نسى انه هو موجود. جاي ترجع لي الاحساس الحين مره ثانيه، لان في النهايه الاحساس ترى داخلك، بترجع تحس فيه بعد فتره. بتقولنا في اليوم ذاك لما فلان تكلم، ولا لما فلان سكت، ولا لما صار الشيء الفلاني، انا ما تحركت، انا ما سويت شيء. بتبدا الحين تحس. وهاي الغلط، لان الاحساس هذا بيصير ما تقدر ان انت تطلع على الناس، بيصير فراغ، برود، نفس الاشياء اللي ذكرتها، او رغبه في الاختفاء. وهنا خلني اوقف شوي فيصل. الموضوع الرغبه في الاختفاء، لو بنرجع لموضوع المعاناه الصامته، بنلاقي ان اغلب الناس اللي يعانون من الموضوع هذا هم الناس اللي يختفون فجاه. كم واحد يا فيصل في حياتك تلاقيه فجاه اليوم يوم طبيعي، عايش حياته طبيعيه، مسوي كل شيء طبيعي في يومه، طلعت معاه بالجامعه، رحت سويت اي شيء زين، فجاه تلاقيه صور بالضبط حتى طبيعي، فجاه تلاقيه صور او قال لك انه قاعد يسوي شيء، خلينا نقول انت تعتبره غريب بالنسبه له. يعني مثلا ما يسويه في العاده يعني. بالضبط. فجاه تلاقيه مثلا طلع يمشي، ولا طلع يركض، ولا طلع يسوي اي شيء. يطبخ مثلا، تلاقيه طلع مكان معين، تلاقي اي شيء ينفس فيه عن نفسه. اليوم اللي بعده ايش تلاقيه سوى؟ اختفى الولد. امس قاعد يسوي شيء غريب، اليوم مختفي. تلاقيه يوم كامل يحاول يهدي في نفسه، نفس اللي انت قلته قبل شوي، بوز، يهدي في نفسه. اليوم اللي بعده ايش يصير؟ اختفاء، ينفجر. خلينا نقول يبعد عن الناس اللي حوله كلهم، يختفي، علشان الشيء اللي هو فيه حاليا خلاص وصل لمرحله ان انا ما اقدر، لازم اسوي بوز، لازم انا اهدى. عرفت؟ ما يصير ان انا اسكت عن الشيء اللي قاعد يصير. ترى تفكيرك غلط يا حبيبي يا عزيزي. خليني اقول لك ليش تفكيرك غلط. لان انت في الدنيا هذه محتاج الراحه، مش محتاج الهدوء. انت في دنيتك هذه لما تهدي نفسك، ترى انت بتشحن نفسك حق يومين ثلاثه، ريتشارج، اسبوع بالضبط، يومين ثلاثه، شهر قدام. لكن انت ما راح تعطي نفسك نفس طويل انك تقدر تكمل فتره طويله. اوكي، انت سويت شيء يفرحك، شيء يحسن منك، بس هل هالشيء بيعطيك دفعه لفتره اطول؟ شيء مؤقت. احس انه شيء مؤقت جدا فعلا. طيب خلينا نتكلم عن انسان، وناس كثير تشوفوا انه قوه وكلام وثقه، وعنده جمهور كبير جدا. اقول اسمه طق الطبول، ها محمد علي. نفس الموال نفس الموال نفس الموال. طيب ناس كثير تعرف ان محمد علي مؤثر جدا، وقوه وعضلات ثاني اعظم شخصيه رياضيه. ثاني اعظم. الله يستر من الاول واحد هذا. طيب الناس كثير تعرف انه هو انسان قوي جدا، صح؟ صح محمد علي. الله لا يحطني معاه في حلبه. اللهم امين يا رب، الله يرحمه. ما ادري هو ميت ولا عايش، بس انه مسلم، فنديله ان شاء الله. صح. طيب ناس كثير تعرف انه هو قوي، بس انه قليل يعرف انه ايش بعد ما انتهت مسيرته القتاليه، بدأت مسيرته أكسى وأكسى بكثير. صح. نفسية. صح. بدأت مسيرة نفسية جدا. ليش؟ محمد علي قال جملة لو تسمعها يعني باستكنان وهدوء كذا حتحس بشيء. صح. إيش قال؟ أنا لا أعرف من أنا بدون القتال. يعني شخصيته كاملة كانت مبنية بس على القتال. تخيل. صح فيصل. احنا ترى نقدر نبني اللي صار مع محمد علي بحياتنا، واللي قاعد يصير معانا احنا حاليا. محمد علي كانت حياته قتال، احنا حياتنا اليوم يمكن بحكم دراستنا ان هي طويله، فممكن الدراسه بحكم ان مثلا خلينا نقول واحد مثلا يجهز لاشياء معينه في حياته، ف مش موضوع كله، مش موضوع انه هو قتال انا ما عندي نفس قتال فان انا I can't relate، لا you can. بس انت بطريقتك بالشيء اللي انت قاعد تسويه حاليا، هو كان يسوي شيء وانت تسوي شيء ثاني، يعني ما لكم خصه في بعض. ففعليا كلام صح شلون، او مش كلام صح، الكلام يمس نفس ما قلت انت بالضبط، اسمع بهدوء، يوجع.
وشلون محمد علي اللي كان هذا كله يقول لك انا ما اعرف انا مين بدون ما اقاتل. يعني تخيل انه هو he chose violence, he woke up and chose violence، بس انه حرفيا الموضوع انه ما صار ما يقدر يعيش بدون قتال. مم. انت ممكن تشوف انه دام صارت هذه كل حياته، فاهم كيف؟ دام شيء تتعود عليه تصير انت ما تقدر إيه. تعيش بدونه فعليا. بالضبط. زي كذا كلنا في يعني في شغلنا وكلنا في حياتنا الشخصية يعني. بالضبط. تمام. طيب محمد علي ابو كلاي. أبو كلاي يعني هو إنسان بنى هويته كلها على شيء واحد زي ما قلنا، إنه قتال. بس وقف، ولما وقف معاه الإحساس. بالضبط. وقف معاه أعظم شيء ممكن أي إنسان يكون عنده، صح. هو الإحساس. مو لأنه ضعيف، لان انا تخسي محمد علي كلاي ضعيف. يا خسي كيف طبعا ضعيف. الله لا الله يحطني معاه في علبه. الله يستر. بس عشان إيش؟ طول عمره في وضع القتال، وضع السرفايفل زي ما أنت قلت. صح، موضوع السرفايفل اللي هو قلنا عليه في الحلقه اللي طافت، بالضبط. اللي هو وضع المخ الديفولت. اكزاكتلي. موجود اصلا للبقاء مش للحياه. لا يعني تفكير المخ لاست مان ستاندينج، صار مربوطين في بعض الموضوعين لو نجي نفكر فيهم. اي شيء فيه صحه نفسيه ترى هي في النهايه متعلقه في بعض فعلا. بس احنا للاسف احنا ما نعرف نسال نفسنا السؤال الصح. فيعني مو لانه ضعيف، بس عشان يعني طول عمره في وضع السرفايفل هذا ما كان عنده وقت ولا مساحة يحس فيها انه بالحياة بأشياء ثانية ممكن يسويها في حياته. صح. معطي كل وقته وجهده في ايش؟ في شيء واحد. بالضبط. وهاي اللي يصير لشبابنا اليوم. بالضبط. دراسة ويدرس، اجتهاد ويجتهد، مسؤولية وقاعد يحاول يشيل مسؤولية، اعتماد على النفس والناس يعتمدون عليك. بس أول ما يوقف الشيء هذا تحس نفسك إن أنت إيش بديت تفضى. نفس ما يصير مع أغلب الناس اللي عندنا في وقت الإجازات. خلنا نقول لما تبدأ إجازة تلاقي مثلا خلنا نقول هو يقوم الصبح بدري، بعدين وقت معين، بعدين تلاقيه مثلا من الساعة 10 لين الساعة مثلا 12 هاي عنده وقت دراسة، بعدين تلاقيه مثلا من الساعة 4 لين الساعة 6 مثلا وقت دراسة. الحين إجازة يلا ما راح تدرس، ما في. فتحس ان هاي بدأ يكون عندك فراغ نفس ما قلنا قبل. فيحس انه في شيء غلط، انا فاضي، انا فاضي. فيبدأ يفكر في الاشياء كلها، مع ان هاي الوقت اللي المفروض هو يكون فيه ايش؟ يفرغ اللي في مخه. يا اخي انت عطيت مخك طول هالوقت، الجامعة، المدرسة، الدوام، اي شيء اعطاك اجازة علشان انت تبدأ تفرغ، مش عشان تحشي زيادة. لما نبدأ نوصل لمرحلة ان احنا لازم ان احنا نفرغ، للاسف احنا شو نسوي بذكاء منه؟ نزيد الطين بله حرفيا. وطبعا يوم تحس احساس ان انت مو فاضي، هو او انت فاضي، خلينا نقول هو مو لان انت فاضي، بل لان انت ما اعطيت نفسك فرصه تبين ان ترى انت مو بقوي. عادي لو اعترفت لنفسك ان انت مو بقوي، ما فيها شيء، طبيعي عادي. انا حاليا ما اقوى ان انا اسوي اي شيء، ما اقوى ان انا اسوي. بعطيك قصه، خلنا اعطيك قصه عشان تفهمني شلون قول لي مو بقوي، خلينا نقول عشان ما نشرحها بطريقه غلط. اعظم رياضي في التاريخ ليونيل اندرياس ميسي. هنا الاول شاء من شاء وابى من ابى. انا اسف لاي حد. ليونيل ميسي ودي افتح مقدمه حلقه بودكاست 3 ساعات عنه، بس يلا مو باليوم. ميسي يا فيصل ما كان الانسان الصاخب المزعج ما عدا كاميرا وو. ما كان انسان يحب الكلام الزايد ما عدا كاميرا وو. ما كان يحب يشتكي ويسوي مشاكل ما عدا كاميرا وو. مشكلته هو كلها في كاميرا وو اللي قرت ناس وايد يشجعون فريق لون ابيض. المهم ان ميسي يا فيصل كان طفل حرفيا عليه توقعات. انا اتكلم عنه هو طفل، يعني كان عنده كان عليه توقعات وضغوطات اكبر من اللي هو يقدر يتحملها. بلد جديد، مدرسه جديده، اصدقاء جدد، لغه جديده، كل شيء جديد في حياته. بدأ في حياته علاج وتدريب كورة ومدرسة وهالأشياء. تغير نظام حياته كامل، الضغط منصب عليه من كل مكان. كبر طبعا، أكيد قبل ما يكبر التوقعات كانت عليه عالية، أكيد ما كان متوقعين أنه يكون الأفضل في التاريخ. بس كان عليه توقع، كان فيه توقع أنه هاي بيصير أيقونة في المستقبل. كبر ميسي وفعليا وصل للشيء هذا، وصل لأعلى منه. زين لدرجة أن الناس صارت تبدأ تبي منها أشياء أكثر من المطلوب.
وهو في النهايه بني ادم، انسان حد طبيعي. معين. بعدين خلاص كلنا نتذكر اللي صار في 2016 بعد ما خسر، او اللي يعرفون ميسي يعني كنا نقول مش الكل. بس ميسي في 2016 خسر كوبا امريكا في النهائي، ووقف وقال ان انا تعبت خلاص. ليش قال تعبت خلاص؟ ليه؟ خلينا نقول وانسحب بعد. لان الناس بدأوا يسوون له مقارنات، ان انت مارادونا احسن منك، انت ما ادري مين احسن منك، انت والله لدرجه يا رجل انا ايامها، طبعا انا محب الارجنتين من زمان، من ايامها كنت اسمع انه يقولون دي ماريا احسن من ميسي، يعني وصلت معاهم لهالمرحله. ف فانت بتخيل الناس اللي كانوا يقولون عنه الافضل في التاريخ عشان بس ما قدر يوصل لشيء مع منتخبه، بدأوا يحبطون فيه وينزلون منه وتغيرات. فهو ايش اللي سواه؟ طبعا. هو ايش اللي سواه؟ خليك من تاثر. هو قال اوكي انا مو قوي، يلا مع السلامه بنسحب، بعطي نفسي اجازه، راحه. فوز، راحه. البوز اللي هو الراحه، مش البوز اللي يعطيك هدوء. بعدها ايش صار؟ ناس استغربت، كيف كيف توقف انت ميسي؟ انت رايح ليه توقف؟ انت افضل لاعب في العالم. والناس بدأت تتحسف. بالضبط والناس بدأت تتحسف. اللي صار منه هو مو بضعف، هو تراكم صمت. خلاص انا سكت مره مرتين ثلاثه، خلاص انا وصلت ما اقدر، خلاص انا ما اقدر. طلع انسحب. شيء ذكي صراحه. بعدين ايش صار؟ بعدين ايش صار؟ صار بعدين في 22 ايش سوى لما رجع؟ جاب كاس العالم. اهدى. ايه جاب كاس العالم، بدا يشخصنا، وكسر عين واحد. بدا يشخصنا. راح في استاد اللوسيل تاريخ 18 ديسمبر في قطر، جاب كاس العالم وكسر عين واحد، واثبت انه هو الافضل في التاريخ. بس يعني انا اسف ان انا يعني انت كل حلقه تشخصنا. شوف هو الحلقه اللي راحت على الملحدين شوف الملحدين يستاهلون. ما الومك. بعد ما ميسي رجع من اعتزاله المؤقت خلينا نقول، جاب كاس العالم زين، وبين انه فعليا البني ادم يقدر يبين ضعفه قدام الناس، يوقف فتره، يرجع بطريقه اقوى. طبيعي جدا، شيء المفروض كلنا نسويه صراحه بيني بالضبط. وبينك. ايوه فعلا. طيب انت كإنسان عادي طبيعي حتقول لي انه انا لاني ميسي ولا اني محمد علي، صح. بس الاحساس ايش؟ نفسه. طبعا كلنا بني ادم. شكرا لك. كلنا اناس حرفيا. السكوت نفسه، التعب نفسه، والهروب نفسه. الفرق بس انك انت ايش شفتهم هم في القمه اوريدي، واصلين مصورين في التلفزيون ايش من البدايه، صح. انت قاعد تتعب حاليا في البدايه. لا انت اصلا ما تعرف قيمه الشيء اللي هم مروا فيه الا لما شفتهم في القمه. بالضبط. اصلا لان الناس هذه لما وصلت القمه بعدين صرت تشوفهم انت كاميرات وتصوير ولقاءات ومجلات وهالاشياء، بس انت ما تعرف ان التعب هذا فيهم من البدايه. نفس ما قلت لك انا قصه مثلا ميسي من بدايته والتوقعات والطموحات فيه كبيره. هذا راح يكون لاعب ايقونه كبير وهو صغير، في عمر صغير 13 12 15 سنه. فانت ترى حتى انت اللي قاعد تتعب في البدايه وتحس انه في احساس تعب، لا تقول انه يا اخي هذول الناس شوف متى تعبوا لما وصلوا. ما قلت ما تقول لنفسك انه نفس ما هو بني ادم انا بني ادم، نفس ما هو تعب انا تعبت. لا تقول شوف ما تعب طول حياته لما وصل للقمه، يتعب في الاخير. دا يتعب في الاخير. ليش انا مو بنفسه؟ تبدا تقارن نفسك بنفسه. لا ترى كلهم تعبوا في البدايه. بس نفس ما قلت لك المخ ياخذ، انت ما شفت ياخذ بس ما يفرغ. اول ما يوقف ايش يصير فيه؟ يصير متعود انه ياخذ متعود انه ما يفرغ. راحت عليه بريشر بوف. بالضبط هذا اللي بيصير. طيب خليني اسالك بود سؤال انت والمتابعين. روح. متى اخر مره كنت صادق مع نفسك؟ مو قوي مو ايجابي بس صادق وصريح مع نفسك انك لازم توقف الحين. صح. ليه لازم نوقف الحين؟ صح، لازم الواحد يسأل نفسه السؤال، لأن اللي ساكت فيك اليوم إذا ما سمعته اليوم أكيد ما حد يسمعه طول عمرك. بالضبط، أو بيطلع بطريقة قد يا صديقي تندم عليها فعلا. بتندم عليها بأشياء وايد. يعني في أشياء معروفة، اكتئاب ما اكتئاب والسوالف هذه قدنا كلنا نعرف هالأشياء.
ان البني ادم يوصل لاكتئاب، ما يوصل لاكتئاب، اوفر ثينكينج ما اوفر ثينكينج، قد توصل لشيء اخطر نهايته مؤلمه، او تفكير خلينا نقول خاطئ يؤدي الى التهلكه. مو عيب انك تتعب، طبيعي ترى تتعب، انت بني ادم لازم تتعب في الحياه، ما يصير انك ما تتعب ولا ما راح توصل لولا شيء. العيب انك تكمل كانك روبوت اي تشات جي بي تي انت بس قاعد تشتغل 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 تشتغل، اعطيك سؤال تعطيني اجابه غلط طبعا. وهنا يجي الدين مو بكدرس، كراحه تاخذها انت. اي والله يا اخي الدين الله يقول في كتابه ايش؟ لا يكلف الله نفسا الا وسعها. يا اخي امانه، كم مره تقرا هالايه؟ اذا مو بيوميا، اذا انت ما تقراها يوميا، المفروض انك تقراها قبل النوم او في الاذكار الصباح واذكار المساء وانت طالع من البيت وكذا. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. يا اخي ليش ما مره من المرات وقفت عند الايه وقلت ايش معناتها؟ شنو هالايه؟ ايش يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها؟ كثير منا فيصل اليوم قاعد شلون اقول لك اياها يعني بطريقه انه ما بيعسب. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. يا ابني ليش قاعد تكلف نفسك اكثر من وسعها؟ ليش قاعد تكلف نفسك اكثر من طاقتها وانت تقدر ان انت ترجع رب العالمين؟ حب اسكت. البني ادم شلون قلت لك اسكت؟ انا بغى اسكت، اقول لك يسكت البني ادم اكثر، يتحمل البني ادم اكثر، يسوي نفسه قوي زين، وكانه ايش؟ انا جراندايزر، طرزان، انا اقوى واحد، سوبرمان، اي شيء، باتمان. والله قال في كتابه لا يكلف الله نفسا الا وسعها. الله. ليش يا سيد الكون؟ ليش يا طرزان؟ هديها زين. الصلاه ترى اللي احنا نصليها فيصل هي مش بس عباده، يعني هي تفريغ للنفس، تقعد بينك وبين رب العالمين، ما في حد الا انت، والله سجودك في ركوعك في استقامتك تسوي بوس للدنيا، بس خلاص تقول شكرا انا مضغوط شكرا الحين وقت صلاه، قوم تتوضا صلي الله اكبر، تفريغ للنفس، تنعنشك شوي، تعطيك شويه راحه، تقدر ان انت تكمل. يا اخي كمل بطريقتك كيفك، انت مضغوط تبي تضغط نفسك زياده كمل كيفك، بس يا اخي جرب تعطي بوز الصلاه حقه فعلا. والدعاء. لا تفكر باي شيء الا الصلاه بس بالضبط، اخشع في الصلاه بالضبط، صدقني حترتاح. وادعي لنفسك في الصلاه، ادعي لنفسك في اي وقت مش بس في الصلاه، ادعي لنفسك دائما. ترى الدعاء لما انت تروح تدعي، ترى انت مو يعني انت دعيت لله يعني انت حاليا ضعيف انت محتاج رب العالمين، لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، انت محتاج الدعاء في كل وقت. روح ادعي لرب العالمين بطريقتك بلغتك بلهجتك باي شيء، ادعي لرب العالمين ان الله يخفف عنك. زين فعلا. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك الا اليك. بالضبط بالضبط. عادي ترى تقول، ترفع يدك تقول ترى يا رب العالمين انا تعبت، قولها باي طريقه اي صيغه، ما حتهم. رب العالمين مو مهتم باللغه حقتك ان شاء الله فرنقولي. رب العالمين هو اللي خلقك، ترى هو عارف انت شو تقول وعارف انت شلون تتكلم وش تقول، رب العالمين عارف كل شيء، فلا تستحي من رب العالمين. ارفع يدك قول يا رب انا تعبت، حتى لو ما حسيت بالاثر فضفض اليوم يومين، فضفض بالضبط. لا تروح تفضفض لي عند بني ادم، قوم فضفض لي عند رب العالمين بالضبط. بعدها روح فضفض للناس كيفك. اذا حسيت ان انت محتاج للحين تفضفض اكثر وما تعرف تقولها بالدعاء، الله يهديك ويصلحك، روح قولها للناس، بس حاول انك تتواصل او تتقرب من رب العالمين. طيب قبل لا تقوم، لو وصلت لهنا ابغاك توقف شوي، اسال نفسك سؤال واحد او كم من سؤال. خلينا نقول انا معاهم ولا بسهم؟ تفضل معنا. يس. تحب شاي ولا قهوه؟ لا قهوه. انا اسف جدا. ثقل الدم مشكله. طيب tomorrow ديسمبر. طيب اسال نفسك وش اكثر شيء سكت عنه؟ وش الشيء اللي لو طلعته ترتاح؟ وليه انا اخاف من الجلسه مع نفسي؟ صح. هذه حرفيا الاسئله هاي راح توصلك لموضوع مع ناس صامته، لان هي ما تحتاج شجاعه وقوه خارقه، هي تحتاج انك تكون صادق، اصدق مع نفسك، كلم نفسك بطريقه صادقه، اوصل للافكار اللي انت
اللي هي موجوده في مخك، اللي هي قاعده تاثر عليك داخليا، تخليك تكمت الشيء اللي فيك داخلك، تخليك فعليا انت معاني بصمت. اصدق مع رب العالمين، نفس ما قلنا قبل شوي، ارفع يدك، قوم صل، بتحس ترى بالفرق. وترى يا عزيزي جد، يمكن اول خطوه نضوج مو بان انت تعرف اجوبه كل الاسئله، بل ان انت تبدا انك تعترف ان انت فعليا محتاج مساعده في شيء، في مشكله. الى هنا وصلنا لنهايه حلقتنا لليوم. حلقه بسيطه، حلقه فيها خلينا نقول تذكير لكم ان ترى انك تحس بهالشيء طبيعي، فعلا. شيء عادي، بس غلط انه يقعد فتره طويله فيك. لازم ترتاح، مش تهدى، لازم ترتاح. في شيء زياده تبي تضيفه فيصل؟ اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لا تنسون مواقع التواصل، فعلا. انستغرام قهوه قاعده، قهوه وقاعده اسمه، انستغرام، حياكم تيك الله، توك. ادخلوا علينا. تيك توك، اي صح، صار عندنا تيك توك الحين، قهوه وقاعده بعد. حياكم الله، تنورونا. تبي تضيف شيء؟ سلامة قلبك. الله يسلمك يا رب. في الله يعطيكم الختام، العافية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم يا جماعة في الحلقة الجاية إن شاء الله. دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام لي.